4 توجهات كبرى يحملها مشروع القانون المالي الجديد لسنة 2014 والذي قدمته الحكومة. أولى هذه التوجهات تسريع وتيرة الإصلاحات الهيكلية واستكمال البناء المؤسساتي، وما يحمله هذا التوجه من إجراءات نوعية تتعلق بالأساس بالإصلاح الضريبي، سواء ما يهم توسيع الوعاء أو الانخراط في تنزيل توصية المناظرة الوطنية للجبايات، وخاصة ما يهم إصلاح الضريبة على القيمة المضافة وإدراج الضريبة في القطاع الفلاحي بالنسبة للاستغلالية الفلاحية الكبرى وإعفاء الاستغلاليات الفلاحية المتوسطة والصغيرة. التوجه الثاني الذي حمله قانون المالية الجديد يتعلق بإعادة التوازن للمالية العمومية، ثم عرض سلسلة من الإجراءات تتعلق بترشيد النفقات وبتحصيل الموارد. وفي هذا الصدد تضمن المشروع تخصيص ما مجموعه 103 مليار درهم لكتلة الأجور بزيادة حوالي 5 مليارات عن السنة الماضية. وبخصوص التوجه الثالث والقاضي بدعم الاستثمارات والمقاولة وتطوير آلية التشغيل، فقد تم تخصيص 49 مليار و300 مليون درهم لنفقات استثمار الإدارات العمومية، بالإضافة إلى حوالي 126 مليار درهم لنفقات استثمار المؤسسات العمومية. كما خصص المشروع حوالي 18 ألف منصب شغل جديد على مستوى الإدارة العمومية، بالإضافة إلى سلسلة إجراءات لتعزيز ثقة المستثمرين الخواص. التوجه الرابع والأخير والذي تضمنه قانون المالية الجديد يتعلق بتدعيم آليات التماسك الاجتماعي، وفي هذا الإطار اقترح المشروع سلسلة من الإجراءات، خاصة ما يتعلق بدعم الولوج إلى الخدمات الصحية وتطوير آليات دعم السكن وتعميم التغطية الصحية ودعم التمدرس وجودة التعليم ومحاربة الفقر والتنمية القروية ومعالجة العجز السكني، فضلا عن تخصيص 35 مليار درهم لصندوق المقاصة، والذي يستهدف بشكل أساسي دعم القدرة الشرائية للمواطنين.